مفاجأة من النوع الثقيل يفجرها أحمد موسى. الشعب القطري مختفي قسريا، واللي موجودين في قطر حاليا العمالة المغتربين فقط. الشعب القطري في السجن. مش بعيدة زي أماني. ما فين أماني وحتة يا جماعة بتاعت طريق المطار اللي كان بيتكلم عنها سيد علي اللي مستاء منها جدا دي؟ ازاي عايز تبنيها وانت مش عارف تحميها؟ نور احمد بتتساءل ازاي عايز تبنيها وانت مش عارف تحميها. ده سؤال مهم جدا. يا ريت سياده القائد اللي معاه تفويض من 2013 بمحاربه الارهاب المحتمل يلبس بدلته العسكريه وينزل بنفسه بدل ما يرجع يقول لنا يا ريتني كنت انا. ايهاب موحي على البث المباشر بيقول لك ايه؟ بيقول لك اللي بيحلف بالله ان السيسي يهودي اتق الله، تقريبا بيقول كده. هو الهبل وصل انك تحلف؟ انت اطلعت على اوراقه؟ افهموا لو مره ضابط الجيش بيتعمل تحريات على كل اهله. بلاش تلغوا مخكم للدرجه دي، ده لو في مخ اساسا. السيسي زعيم رغما عنكم ايها الخونه، وتحيا مصر. اب محي. كل دول من غير صوره يعني، اللي هم عصابات مخابراتيه في الاغلب الاعم. طيب بالنسبه اللي بيحلف بالله، انا مش مع اللي يحلف بالله، بس حضرتك تفسيرك ايه؟ تفسيرك ايه للسي ان ان مثلا؟ ليه السيسي ما ردش بأريحية على هذا الموضوع؟ مثلا السي ان ان اللي كانت كاتبه ان اسمه امه مليكه مثلا، كان تقصد ايه السي ان ان؟ وبعدين غيرت الاسم وفضل فتره فارغ، وبعدين بقى اسمه هي كانت كاتبه مليكه تيتاني اسم امه بالعيله، وبعدين فضل فاضي فتره، وبعدين كتبت السي ان ان اسم امه سعاد الله يرحمها ايا كان اسمها يعني، ان اسم امه سعاد من غير حتى اسم الاب. تفسير حضرتك لايه؟ طب سيبك من ده. الرجل اللي كان يسبق حسن نصر